السلام عليكم، مرحبا بكم في هذه الحصه الثالثه من لا سيري ديال لي زيشوفمون. في الحصه ديال اليوم غادي نخدموا واحد لا نوسيون اللي مهمه بزاف عندكم، واللي هي لا نوسيون ديال دومين دو ديفينيسيون، مجموعه التعريف ديال الدوال. هاد لا نوسيون علاش مهمه؟ لان عليها علاش كتوقف ليتود دو لا فونكسيون كامله. الا مشينا غلطنا فيها فراه كنريسكيو اننا نضيعوا كاع لي كيستيون ديال ليتود فونكسيون اللي كتحط عليهم في الوطني حتى ل 11 نقطه. دونك ركزوا معايا عافاكم مزيان باش تشوفوا كيفاش كنتعاملوا مع هاد لا نوسيون، كيفاش كنقدروا بالضبط نجاوبوا على التمارين اللي كيطلبوا منا نحدوا فيهم مجموعه التعريف ديال الداله. الحصه ديال اليوم غادي نخدموها من خلال الاشتغال على بزاف ديال الامثله، بزاف الحالات اللي نقدروا نتصادفوا معهم. ولكن قبل اول حاجه نديروا ان بتي رابيل على القواعد اللي عندنا ونعطيكم الطريقه باش غنبقاو نخدموا. اون جينيرال كاينين بزاف ديال التعاريف ديال مجموعه الدوال، ولكن هنا غادي نعطيكم اون براتيك كيفاش تقدر تتعامل مع اي حاله. كنخدموا بما يسمى لو برانسيب ديال لي كونديسيون او مبدا الشروط، يعني كنقول شنو هما الشروط اللي عندي. خصكم تعرفوا باللي الدوال فيهم بزاف ديال الانواع. الا شفتوا المقرر غتلقى مثلا كل نوع من الدوال كيقول لك مجموعه التعريف ديالو. هذه الطريقه ديال الخدمه شويه كتكون وشويه فاست، يعني ما كتعطيكش واحد الرؤيه دقيقه. داكشي علاش حنا غادي نخدموا بلو برانسيب دي كونديسيون. شوفوا معايا عافاكم هنايا. هنا عندي جوج ديال لي جونغ ولا جوج ديال لي تيب ديال لي فونكسيون اللي حنا غنبقاو نسموهم بيناتنا دي كونديسيون، شروط. بالنسبه لكم نتوما في هذا المستوى كاينين غير جوج الشروط. ابخي ان شاء الله من يوصل شهر 12 ونديروا له فونكسيون لوغاريتميك، ديك الساعات غيتزاد عندنا شرط ثالث. ولكن بوغ لانستون خليكم معايا غير في هاد الجوج هما اللي عندكم، الشرط ديال الجذر والشرط ديال المقام. الشرط ديال الجذر هما دوك الدوال اللي كيتكتبوا على شكل اف دو اكس كتساوي الجذر ديال بي دو اكس. شنو هي بي دو اكس؟ توت سامبلومون شي حاجه فيها اكس. بي دو اكس يعني شي حاجه بدلاله اكس. عندي الجذر ديالها الدومين دو ديفينيسيون، اول حاجه كنرمزوا له دي دو اف، الدومين دو ديفينيسيون دو لا فونكسيون اف. هاد اف هذا على حسب سميت لا فونكسيون. اش كيساوي؟ هو ديجا هو مجموعه، راه كنقولوا مجموعه التعريف، والمجموعه في الماط ما كنرمزوش ليها بالقوسين ولا بالمعقوفتين، وانما بهذا الرمز هذا اللي كيتسمى ديستانغلوتون ولا لامه باللغه العربيه. الوغ كتساوي ليا شنو؟ اكس ابارتيان ا ار، لان حنا خدامين غير في ار بور لانستون، دونك ديما كتبدا باكس ابارتيان ا ار سلاش. هاد سلاش كنقصد بها تيل كو، بحيث يعني كيخصني نعطي الشرط شنو هو. ملي كيكون عندي الجذر كنقول اودي بحيث داكشي اللي يوصل الجذر ديك بي دو اكس خاصها تكون اكبر من او تساوي صفر. سمعتوني شنو قلت؟ خاصها تكون، يعني خصني نمشي نقلب عليها امتى كتكون كبر من صفر. انا نشوفوا دابا لا كونديسيون الثانيه، الشرط الثاني شنو هو؟ هو الشرط اكزاكتومون ديال المقام. هذا جو كخوا باين المقام كيفاش خصو يكون، خاصو ما يسواش ليا زيرو. ايفيكتيفمون لي فونكسيون اللي كيتكتبوا على شكل بي دو اكس على كيو دو اكس، يعني شي حاجه فيها اكس الفوق على شي حاجه فيها اكس لتحت، الدومين ديفينيسيون ديالها شنو هو؟ اكس ابارتيان ا ار تيل كو هذيك كيو دو اكس اللي لتحت خاصها تخالف زيرو. هاد جوج لي كونديسيون بجوجهم بوحدهم اللي عندكم بور لانستون في هاد لو نيفو هذا هما باش غادي نبقاو نخدموا. بعض المرات غنلقاو شي فونكسيون ما فيها حتى شي شرط، في هاد الحاله كنقولوا ديريكتومون دي دو اف ديالها هو ار. الا لقيت فيها غير واحد الشرط كنخدموا كيف ما هنا، الا لقيتهم بجوج كنخدمهم بجوج اون ميم طون. وهذا الشيء كامل غادي نشوفوه في لي زيكزامبل. خذوا معايا ليكزامبل الاول اللي عندنا في التمرين الثالث اللي هو هاد لا فونكسيون هادي اف دو اكس كتساوي اكس كوب موان 2 اكس كاري بلس 1. هاد الداله هادي الا جينا نشوفوا شنو هي الطبيعه ديالها، هي سي فونكسيون بولينوم داله حدوديه. الوغ نورمالمون دابا حنا نورمالمون داله حدوديه كنقولوا ديريكت دي دو اف كيساوي ار. الا جينا خدمنا بهذا البرانسيب اللي عطيتكم هذه الطريقه غادي تسول راسك شحال من شرط عندي. شوف ليا هذه الداله شحال من شرط كاين فيها. الشروط راه هما غير جوج اللي كاينين، كاين الجذر كاين المقام. شحال من شرط كاين في هذه؟ ما كاين حتى واحد. الوغ ديريكتومون فاش ما يكونش عندي شي شرط ديريكتومون دي دو اف كتساوي ار. الوغ غادي نكتب هنايا كتكافئ دي دو اف ديالها ديريكتومون حيت ما كاينش الشرط هو ار. و ار شنو هو؟ راه هو من موال لانفيني تال بلس لانفيني. الوغ ردوا معايا البال عافاكم، فين ما يكونش عندي حتى شي شرط، ما عنديش الجذر ما عنديش المقام، راه سي ار. مي اتونسيون ردوا البال من لي بياج، حيت راه ممكن مثلا شوفوا معايا في عوض هاد اكس او كاري غادي نقول لك اكس على بويسونس موان 2.
دابا هي راه في الحقيقه ما كيبان ليا تما لا جذر لا مقام، ولكن هذه راه ما غنعرفهاش في ار. علاش؟ حيت كاين واحد البياج تما. حنا كنعرفوا باللي فين ما عندي الاس شي حاجه الاس ديالها سالب، ديك الحاجه كتهبط لتحت. الوغ طالما هاد الاكس البويسونس ديالو سالبه، الاس ديالو سالب، راه نورمالمون غادي خصو يتكتب لتحت، يعني غيولي جوج على اكس او كاري. ها هو ولا عندي دابا المقام. يعني دابا راني كنهضر على هذا الشرط هذا، يعني كاين واحد الشرط غير هو في الاول ما بانش، دونك نردوا البال من دوك لي بياج. اوكي دونك نرد هذه كيف كانت 2x كاري. اي جو باس ديريكتومون ليكزومبل اللي تابعوا. اف دو اكس كتساوي الجذر ديال 6x زائد 3. غادي نسول عاوتاني شحال من شرط عندي غير واحد الشرط. شنو هو الجذر؟ الوغ شوف كي كتخدم. كنكتب لهم هنايا كتكافئ دي دو اف كتساوي x appartient à r، x كتنتمي ل r، بحيث شنو هو الشرط؟ قلنا الجذر. اش كتقول لي قاعده الجذر؟ كتقول لك داكشي اللي وسط الجذر خاص يكون كبر من صفر، ماشي بالجذر كله، لا غير داكشي اللي وسط الجذر. يعني هادشي اللي عندي هنا، هاد 6x زائد 3 خاصها تكون اكبر من او تساوي صفر. وكنخدم على هاد المتراجحه، يعني شنو؟ 6x خاصها تكون اكبر من او تساوي ناقص 3 زائد 3 ديتها الجهه الاخرى ولات ناقص 3، يعني x خاصها تكون اكبر من او تساوي ناقص 3 على 6. 6 و x بيناتهم الضرب كيولي قسمه، يعني ناقص 3 على 6. وإلا اختزلنا ناقص 3 على 6 راه كتعطينا شحال؟ كتعطينا ناقص 1 على 2. هنا كتسالي المتراجحه ديالي، ولكن ماشي هنا كيسالي الجواب. الله يرضي عليكم، في الدومين ديفينيسيون ما خصنيش نخلي الجواب بحال هكا صافي. داكوغ؟ ديما خاصني في هاد النوع ديال الفونكسيون خاصني نعطيه على شكل مجال. ساهله، تبع معايا. قلت لك اكس خاص يكون اكبر من او يساوي ناقص 1 على 2، يعني هذا دي دو اف هو شنو؟ من ناقص كبر من ناقص 1 على 2. يعني واش ناقص 1 على 2 للفوق ولا لتحت؟ كبر منه، دونك للفوق. يعني دي دو اف هو من ناقص 1 على 2 للفوق. شنو كاين للفوق؟ الا بقينا غادي للفوق كنلقاو بلس لانفيني. ديما لانفيني كيكون لانترفال اوفير. ناقص 1 على 2 على حسب، الا عندك اكبر او يساوي راه كديروا فيرمي، الا عندك اكبر قطعا راه كديروا اوفير. وهكا كنكونوا جاوبنا ولقينا الدومين دو ديفينيسيون سو فورم دانترفال. ومهم بزاف عفاكم تعرفوا تردوه انترفال، لان بعض المرات كيطلبوه في الاسئله وكيخصك هذا الانترفال ضروري باش تجاوب على اسئله جايين من بعد. نتمنى هاد لي دو زيكزامبل الاولى يكونوا واضحين. اي جو باس ديريكتومون لي زيكزامبل سويفون. دونك خذوا معايا ليكزومبل الثالث اللي هو اف دو اكس كتساوي الجذر ديال اكس اس 2 ناقص 4. غنبقاو غاديين شويه بشويه حتى نوليو كنخدموا كاع لي تيب ديال لي فونكسيون اللي يقدروا يتحطوا لنا. الا سولتك هنا شحال من شرط كيبان لك، غتقول لي واحد اللي هو شنو؟ اللي هو الجذر. الو غادي نخدموها عادي جدا. شوف معايا شنو غندير. دي دو اف كتساوي اكس كينتمي ل ار، بحيث اش كنقولوا داكشي اللي وسط الجذر، يعني اكس اس 2 ناقص 4 خاصها تكون اكبر من او تساوي صفر. هنا عافاكم شوفوا معايا كيفاش غادي نخدموا هذه. كاين اللي غادي يقول لي غنخدموها كيف ما اللي قبل منها، سيتادير غنصيفط هاد ناقص 4 للجهه الاخرى ونخدمها عادي بحال المتراجحه. لا، هذيك كديرها غير الا عندك الاكس الاس ديالو هو واحد. اون فوا الاس ديال الاكس يفوت واحد، يعني اس 2 اس 3 اس 4، نسى ديك القضيه ديال كنصيفط للجهه الاخرى، ما كتبقاش خدامه. شنو الحل عندنا بالنسبه لهذه الحاله؟ عندنا جوج ديال الحلول. يا اما تشوف الا قديتي تردها متطابقه هامه، يا اما غدير ليها الدلتا وتقاد ليها جدول الاشاره، يعني الطابلو دو سين كيف ما شفنا في الحصص الفايته. الوغ بالنسبه لهذه الا درنا ليها تعميل غتكون اسهل. هذه راه شنو هي اكس كاري موان 4؟ راه هي اكس موان 2 فاكتور دو اكس بلس 2. ايوا هذه كيفاش بغيناها تكون؟ بغيناها تكون كبر من صفر. دابا باش نحلوا هذه كبر من صفر كي غنديروا ليها واحد الخطا اخر عاوتاني كيديروه بعض التلاميذ. شنو هو؟ كيقول لك الا هذه في هذه خصها تكون كبر من صفر، يعني هذه كبر من صفر او هذه كبر من صفر. خطا. امتى كنديروا ديك القضيه؟ غير الا عندي هذه في هذه كتساوي صفر، تساوي صفر. اما اكبر ولا اصغر من صفر ما كتخدمش لنا ديك القاعده. اشنو كيخدم لينا؟ حاجه وحده اللي هي جدول الاشاره. الو غادي نديروا واحد طابلو دسيني بحال داك اللي كنا كنديروا في الحصص الفايته. طابلو دسيني غادي يكونوا فيه هاد جوج ديال لي زيليمون، دونك عقل عليهم الله يرضي عليك. فين ما يكون عندي جداء تعبيرين، يعني الضرب او لا حتى القسمه كبر ولا صغر من صفر، راه طابلو دسيني هو اللي كيفكها. دونك غندير الطابلو ديالي هنا، كنحط اكس من موان لانفيني حتى لبلوس لانفيني، كنحط التيرم الاول اللي هو اكس موان 2
اكس بلس 2 وهنا داكشي اللي كيكونوا ليا اش كيكونوا ليا هذه يعني اكس او كاري موان 4. هذه هي الاصليه. اشنو كندير دابا؟ كنشوف كل وحده في هاد الجوجات فاش كتنعدم. مثلا اكس ناقص 2 راه كتنعدم في 2 باين العدد اللي تعوضوا هنا وتنقسم منه 2 يعطيك صفر هو 2 وهذه ناقص 2. ابخي شنو كنديروا؟ كنحط الحلول ديالي بالترتيب. هادشي ديجا شرحناه. اوكي هاد ناقص 2 كتنعدم فيها الثانيه يعني الاولى ما كيطرى لها والو الثانيه كتنعدم 2 كتنعدم فيها الاولى الثانيه ما كيطرى لها والو حيت هذه هي الضرب ديال هاد الجوج وقت ما انعدمت وحده فيهم حتى هي بدورها غادي تنعدم. من بعد شنو كنديروا؟ كنعمروا لي سيني ديالنا. شوفوا معايا عافاكم تعمار لي سيني x موان 2 من البلاصه فاش كتنعدم للفوق نفس اشاره ا اللي هو موجب اللي هو بلس لتحت عكس اشاره ا. x زائد 2 نفس الحاجه من البلاصه فاش كتنعدم للفوق نفس اشاره ا لتحت عكس اشاره ا. الاستنتاج دابا ديال الاشارات شوفوا معايا ناقص وناقص زائد ناقص وزائد ناقص زائد وزائد زائد. دابا شوفوا معايا دابا فينا هو الجواب حيت حنا كنقلبوا على مجموعه التعريف. هذا التعبير هذا قلنا بغيناه يكون اكبر من او يساوي صفر يعني موجب. ملي كنقول لك كبر من صفر يعني موجب. فينا بلاصه كيبان لكم هذا التعبير موجب كاينين جوج. كاين هاد لابارتي هذه ها هي موجب فيها شتوها وكاين عاوتاني هاد لابارتي هذه حتى هي موجب فيها. يعني هاد اكس كاري موان 4 راها موجبه من موان لانفيني حتى لناقص 2 ومن 2 حتى لبلس لانفيني. لانفيني خلاص ديما كيكون مفتوح. اما بالنسبه لناقص 2 كيف ما شرحت قبيله الا عندي اكبر او تساوي يعني هذه ممكن تساوي صفر سيتادير اكس ممكن يساوي هذه الاعداد دونك كنديروا مغلوق. اي بطبيعه الحال باش كنخيط بين المجالات بالرمز ديال الاتحاد يعني اونيون. هكا كنكونوا سالينا الجواب على الاولى. ارجي دابا نشوفوا هاد الثانيه هذه. بطبيعه الحال اللي مازال ما شافش الحصص اللي درنا قبل اللي شرحنا فيهم كيفاش كنصاوبوا جداول الاشاره يمشي يرجع لهم هو الاول حتى يضبطهم باش يقدر يجي هذا الشيء ساهل. شوفوا معايا المثال اللي هنايا اف دو اكس كتساوي الجذر ديال اكس كاري زائد واحد تقريبا بحال هذه جذر ديال شي حاجه. الوغ ديما عندي شرط واحد اللي هو الجذر غنخدم عليه عادي. دي دو اف كتساوي اكس كينتمي ل ار بحيث داكشي اللي وسط الجذر يعني اكس كاري بلس 1 خاصو يكون اكبر من او يساوي صفر. اوكي دابا هذه نفس الحاجه ما نقدرش نصيفط الاعداد الجهه الاخرى قلنا ما كنديروهاش. شنو الحل؟ يا اما متطابقه هامه يا اما التعميل. ردوا البال كاين اللي يغلط ويقول لي هذه متطابقه هامه. لا راه خص يكون ناقص واحد ماشي زائد واحد يعني هذه ماشي متطابقه هامه. اش كيبقى ليا؟ الدلتا سولمون الطريقه ديال الدلتا. الوغ غادي نمشيو نحسبوا لهذه الدلتا ديالها. شوفوا معايا عافاكم نقدروا نقولوا نعتبر يعني بالفرنسيه سوا وكنحطها على شكل معادله اكس اس 2 زائد 1 كتساوي صفر. هذه نحسبوا لها دلتا ديالها. الا حسبنا الدلتا ديالها غادي نلقاو لبي خلاص راه ما كاينش هو صفر ناقص 4 اس يعني ناقص 4 في 1 يعني ناقص 4. دلتا ديالها هو ناقص 4 اللي هو صغر من صفر ياك. صغر من صفر يعني ما عندهاش حلول ما عندهاش تعميل ولكن عندها جدول اشاره. جدول الاشاره ديالها الا عقلتوا على القاعده فاش كيكون دلتا اصغر من صفر واحد الطابلو بسيط بزاف من موان لانفيني حتى لبلس لانفيني وهنا كنحط التعبير ديال اكس كاري زائد واحد والقاعده كتقول لي نفس اشاره ا في الانترفال كامل. الا ديالي هو هذا العدد اللي هنا اللي هو واحد موجب نفس الاشاره يعني هي بلس في هذا الشيء كامل. الوغ دي دو اف شنو هو؟ مجموعه التعريف ديالي انا هذه بغيتها كي تكون تكون اكبر من صفر يعني خصها تكون موجبه. فين بلاصه كتبان لكم موجبه؟ من موان لانفيني حتى بلس لانفيني دونك دي دو اف كيساوي موان لانفيني بلس لانفيني اللي هو نيت كنسموه ار. نتمنى هاد لي زيكزامبل يكونوا واضحين et je passe l'exemple suivant. اذا ليكزامبل الموالي فيه اف دو اكس كتساوي اكس على اكس زائد جوج. خدم بلو ميم برانسيب. بغيتي تحدد مجموعه التعريف سول راسك شحال عندي من شرط. الشروط راه قلنا كاينين غير جوج كاين الجذر كاين المقام. شي داله ما فيهاش هاد الجوج كنعطوها ار باستثناء الا كان شي بياج. هادي شحال من شرط كيبان لك؟ كيبان لنا واحد الشرط اللي هو شنو؟ اللي هو المقام. الوغ ديريكتومون غادي ندير دي دو اف دونك كتكافئ دي دو اف كيساوي اكس كينتمي ل ار بحيث داكشي اللي في المقام
داكشي اللي في المقام اكس زائد جوج كيفاش خاصو يكون كيخالف صفر. ماشي كناخذ كلشي، لا، غير المقام. انا عندي غرض غير بالمقام. اوكي، هذه خصها تخالف صفر، كنخدمها بحال المعادله تقريبا. يعني اكس خصها تخالف زائد جوج كتولي ناقص جوج. هذه وصلتي لهنا مزيان، ولكن مازال ما ساليتيش. ديما خاصك تصاوب شكون هو الانترفال، شكون هو الدومين ديفينيسيون على شكل انترفال، يعني على شكل مجال. كاين اللي غيعرف يصاوبها ديريكتومون، كاين اللي ما يعرفش. الا جاب الله ما عرفتيش في بحال هاد الحالات، شوف الطريقه كيفاش كنرسم واحد المستقيم الاعداد فرقه الوسخ، كيبدا من موان لانفيني وكيسالي في بلس لانفيني. كنحط الاعداد اللي عندي مثلا ناقص جوج. اوكي، شوفوا معايا، قلنا دي دو اف هو اكس كينتمي لار كامل، يعني من موان لانفيني حتى بلس لانفيني. غير هو اكس ما يساويش ليا ناقص جوج، يعني بحال الا كيجي حتى لحديت ناقص جوج، واش كيطرى ليه؟ كيتقطع، بحال كاينه واحد لا ريبتور هنايا. يعني شنو هما لي زانترفال اللي كيبقاو ليا؟ كتبقى ليا من موان لانفيني حتى ناقص جوج، ومن ناقص جوج حتى بلس لانفيني. وهذاك الشيء اللي كنحطو دي دو اف كتساوي لا بارتي الاولى موان لانفيني حتى موان 2، لا بارتي الثانيه من موان 2 حتى بلس لانفيني. لانفيني ديما قلنا كنديروه اوفير. بالنسبه لموان 2 في هذه الحاله اكس ما يقدرش يسوى ناقص جوج، دونك راه بزز منا غادي نديروه اوفير حتى هو، وبيناتهم لونيون. وهكا كنكونوا جاوبنا على هذا ليكزومبل هذا. ندوز ديريكتومون لهذا ليكزومبل اللي عندنا هنايا. اف دو اكس كتساوي اكس زائد واحد على اكس اس 2 ناقص 3 اكس زائد جوج. غنسولك شحال من شرط كيبان لك تما؟ واحد الشرط اللي كاين اللي هو شنو؟ اللي هو المقام. الوغ نفس الطريقه غنتبعوها. دي دو اف دونك كتكافئ دي دو اف كتساوي اكس كتنتمي لار، بحيث هذا المقام هذا اللي هو اكس اس 2 ناقص 3 اكس زائد جوج خاصو يخالف صفر. شوف معايا هنا، هذه مختلفه شويه على هذه. ما نقدرش نصيفط اعداد الجهه الاخرى لان عندي اكس اس 2 وعندي عاوتاني اكس واحد اخر بوحديته. هذه قشعتوها، هي بحال شكل المعادله من الدرجه الثانيه. شنو كنديروا ليها؟ كنحاول نردها معادله، لان معادله خصها تساوي ليا. انا ما عنديش تساوي، عندي تخالف. اش كنديروا؟ نفس القضيه اللي درنا قبيله، غنكتب لهم سوا، يعني بالعربيه نعتبر سوا شنو؟ سوا هذه ردها ليا معادله اكس اس 2 ناقص 3 اكس زائد جوج، ردها انت كتساوي صفر. الا رديتها كتساوي صفر غتولي معادله من الدرجه الثانيه عندها دلتا ديالها. دلتا الا حسبناه غادي نلقاو دلتا كيساوي لنا واحد. واحد كبر من صفر، يعني عندها جوج الحلول اللي هما شنو؟ عندها اكس غنلقاوه كيساوي لنا واحد، و يعني او حيت معادله كنقولوا هذا الحل او هذا الحل، و بالعربيه او اكس كتساوي جوج. هادو هما الحلول. ولكن دابا نرجعوا حنا للسؤال، حنا ما عندناش تساوي، عندنا تخالف. شوف شنو كندير، بحال الا كنرد الكريدي ديالي. شنو هو هذا الكريدي؟ كانت تخالف رديتها تساوي، ايوا دابا رد داكشي كي كان، يعني ردها تخالف. شنو كنديروا هنايا؟ غادي نرجع هنا فين ما كانت تساوي ردها تخالف. ولكن كيكون واحد الشونجمون اخر. شنو هو؟ الا كانت عندنا تساوي كنقولوا او، يعني او اختياري هذا او هذا. ولكن الا كانت تخالف كنقولوا و، يعني اي. دونك غنحيد هذه غادي تولي اي و. اوكي، دابا ديريكتومون باين النتيجه. اكس كينتمي لار كامل الا اكس ما خصوش يساوي واحد و اكس ما خصوش يساوي جوج. عرفت نصاوب الانترفال مزيان، ما عرفتش ندير مستقيم الاعداد ديالي. موان لانفيني بلس لانفيني، عندي واحد وعندي جوج. انا قلت لك واحد وجوج ما خصنيش نسواهم، اكس كيخالفهم، يعني بحال الا الانترفال كيتقطع ليا في واحد وكيعاود يتقطع في جوج. اشنو كيبقى فيه؟ كتبقى فيه من موان لانفيني حتى لواحد، من واحد حتى لجوج، ومن جوج حتى بلس لانفيني. وهذا هو الجواب. دي دو اف كيسوا موان لانفيني حتى لواحد، واحد حتى لجوج، جوج حتى بلس لانفيني. لانفيني قلنا ديما مفتوح، اما بالنسبه لهاد واحد وجوج راه حيت كاينه تخالف حتى هما غيكون مفتوح. دونك اوفر اي بينات الانترفال اكزاكتومون سي اونيون. نتمنى هاد لي لو زيكزامبل يكونوا واضحين، وندوز دابا لي زيكزامبل اللي تابعين. الوغ خذوا معايا دابا ليكزومبل اللي عندنا هنايا، اللي هو سيت ان اكزومبل ميكست. علاش؟ حيت فاش غادي نسولكم شحال من شرط كيبان لكم في هذه الداله غادي تقولوا لي جوج. كاين الجذر وكاين المقام، ما عندناش الحق نقصيو واحد فيهم ولا نقولوا غنخدموا غير على واحد، لا، ضروري نخدموا عليهم بجوج. شوفوا معايا، غادي نتعاملوا معاه عادي جدا. يعني شنو؟ يعني غادي نقولوا دي دو اف، يعني كيف ما كنديروا في الاول، دي دو اف
كيساوي اكس كينتمي لار. شنو هو الشرط الاول اللي عندي الجذر. اش كنقول؟ داكشي اللي وسط الجذر، داكشي اللي وسط الجذر اكس كاري موان 9 كي خصها تكون اكبر من او تساوي صفر. و بالعربيه نكتبوا هذه المره و يعني اي داكشي اللي في المقام، يعني الجذر ديال اكس كاري موان 9 خاصها تخالف صفر. هذا هو الشرط ديال المقام. ها الشرط ديال الجذر داكشي اللي وسط الجذر اكبر من صفر، ها الشرط ديال المقام داكشي كامل اللي في المقام كيخالف صفر. شوف معايا شنو غندير. هذه خليها اكس كاري موان 9 خاصها تكون كبر من صفر. اي حيد لي دابا هذا الجذر. ديما الجذر فيه المشاكل. نحيدوا الجذر. باش كنحيدوا الجذر باس 2 يعني بحال غادي نرفع هنا كامل اس 2 وتا هاد الزيرو اس 2. اس 2 غيحيد الجذر غتبقى اكس اس 2 ناقص 9 كتخالف صفر. اس 2 راه هو نيت صفر. اوكي دابا شوفوا معايا واحد القضيه الله يرضي عليكم غنعطيها لكم هنايا. فاش كيكون عندي شي اكس خاص يكون اكبر من او يساوي شي عدد الفا، اي يعني و داك الاكس نيت خاصو يخالف ليا داك الالفا. هاد الجوج هادو كيتجمعوا كيعطونا شرط واحد، كيتجمعوا كيعطيو حاله وحده. شنو هي؟ اكبر او يساوي مع تخالف كتعطينا اكبر قطعا. يعني شنو؟ هذه اللي خصها تكون اكبر من صفر وخصها تخالف صفر كتعطينا شنو؟ حاله وحده نجمعوها فيها اللي هي اكس كاري موان 9 اكبر قطعا من صفر. توت سامبلومون بلا ما يبقاو عندي جوج. اوكي دابا هذه كي غادي نديروا ليها الخدمه ديالها اكس اس 2 ناقص 9 اكبر قطعا من صفر. باينه هذه متطابقه هما ياك كشفتوها. الوغ ديريكتومون هي اكس ناقص 3 عامل اكس زائد 3 خاصها تكون اكبر قطعا من صفر. غير ديناها متطابقه هما. بطبيعه الحال كاين اللي غيخدمها بدلتا حتى هي صحيحه. جداء تعبيرين بغيتو يكون كبر من صفر، الحل الوحيد اللي عندي هو جدول الاشاره. ما نقولش هذا كبر من صفر وهذا كبر من صفر، خطا. الوغ نطراسيو الطابلو دو سيني ديالها بسيط عاوتاني دغيا. دونك اكس موان لانفيني بلس لانفيني. التعبير الاول، التعبير الثاني، ثم النتيجه. التعبير الاول اكس ناقص 3 اكس زائد 3. جو كخوا دابا صافي راكم عرفتوا هادشي كيفاش كنخدموه. الحلول اللي غيكونوا عندي راه باينين شكون هما. ناقص 3 و3. ناقص 3 كينعدم فيها الثاني، 3 كينعدم فيها الاول. اي فينالمون داكشي هذا التعبير كامل اللي هو كتنعدم هذه وكتنعدم حتى هذه. اوكي شوفوا معايا دابا نعمروا الاشارات. دونك نعمر الاشارات ديال الجوجات اللي الفوق. اكس ناقص 3 من البلاصه فاش كتنعدم الفوق نفس اشاره ا اللي هو في هذه الحاله زائد، دونك زائد، والتحت عكس اشاره ا. هذه عاوتاني نفس الحاجه نفس اشاره ا هنايا، والتحت عكس اشاره ا. استنتج لي الاشارات ديال الفينال. ناقص وناقص زائد، زائد وناقص ناقص، زائد زائد زائد. الوغ شنو هو دابا الجواب ديالنا؟ يعني دي دو اف اللي غادي نحطو. شوفوا معايا عافاكم. حنا هذا التعبير هذا قلنا خاص يكون اكبر قطعا من صفر، يعني حتى صفر ما يساويش، خاص يكون موجب قطعا. فين بلاصه كيبان لكم موجب؟ ها هو موجب هنا وموجب هنا، يعني هذه البلاصه وهذه البلاصه اللي هي من موان لانفيني حتى ناقص 3 ومن 3 حتى بلس لانفيني. لانفيني خلاص ديما مفتوح، اما هاد 3 وناقص 3 شوفوا شنو عندي هنايا اكبر قطعا، يعني حتى هي خصها تكون مفتوح. 3 وناقص 3 ما مقبولينش وبيناتهم اتحاد. وهكا كنكونوا خدمنا هاد ليكزومبل الاول وندوزو دابا لهاد ليكزومبل الثاني. الوغ ليكزومبل الثاني نفس الحاجه. الا سولتكم شحال من شرط كيبان لكم هنايا غتقول لي كاين جوج، كاين الجذر وكاين المقام. حتى حنا غنخدموا عليهم بجوج ما غنقصيو حتى شي واحد. يعني غنكتب دي دو اف كتسوى اكس كينتمي لار بحيث داكشي اللي وسط الجذر اكس زائد 3 خاصها تكون اكبر من او تساوي صفر. اي يعني و اي داكشي اللي في المقام خاصو يخالف ليا صفر. يعني اكس زائد 3 صفر 3 الجهه اخرى، يعني اكس كبر من او تساوي ناقص 3 اي اكس خاصو يخالف صفر. صافي وصلنا هنا لقينا لي زيكس، ما عنديش شي حاجه اخرى غنزيدها. خاصني دابا نحول هاد المعطيات على شكل مجال. الا عرفت نديرها مونطالمون يعني ذهنيا مزيان، ما عرفتش ولا عندي شك ندير المستقيم الاعداد. الوغ ندير واحد المستقيم موان لانفيني بلس لانفيني، نحط الاعداد اللي عندي ناقص 3 وعندي صفر. اوكي ديما الترتيب الله يرضي عليكم راه ناقص 3 كيجي قبل من صفر، الا قلبتهم راه هضره اخرى هذيك عاوتاني. الوغ الشرط الاول شوف شنو كيقول لك. كيقول لك اكس خاص يكون كبر من ناقص 3، يعني من ناقص 3 للفوق. دونك ها ناقص 3 للفوق
الشرط الثاني شنو كيقول لك؟ اكس ما يساويش ليا صفر، يعني بحال الا قلتي كيتقطع في صفر. الوغ شنو هما دابا المجالات اللي عندي؟ باينين، عندي هاد لابارتي هادي وعندي هاد لابارتي هادي. دونك دي دو اف شنو هو؟ هو من ناقص 3 حتى لصفر، ومن صفر حتى بلوس لانفيني. لانفيني ديما مفتوح، ناقص 3 كي غتكون؟ شوف، او تساوي يعني غتكون مغلوقه. صفر كي غيكون؟ يخالف يعني غيكون مفتوح، وبيناتهم اتحاد. وهكا كنكونوا جاوبنا على هذه الحاله هذه اللي فيها الجذر والمقام في نفس الوقت. نتمنى تكون واضحه، وندوز المثال الموالي. اذا خذوا معايا هذا ليكزومبل هذا. اف دو اكس كتساوي الجذر ديال اكس زائد 1 على اكس ناقص 2. نفس البرانسيب، شحال من شرط كيبان لك تما؟ كيبانوا لك جوج شروط، كاين الجذر وكاين المقام. نفس الطريقه غتعامل معاهم. دونك شفتوا هذا المبدا ديال الشروط كيخليني نتعامل مع لا فونكسيون كيف ما بغات تكون. شوف معايا هنا، غادي نكتب دي دو اف كيساوي اكس كينتمي لار، بحيث الشروط شنو هما؟ كاين الجذر والمقام. الجذر كنقول داكشي اللي وسط الجذر اللي هو اكس زائد 1 على اكس ناقص 2 خاصها تكون اكبر من او تساوي صفر. اي يعني هو داكشي اللي في المقام، ماشي شي حاجه اخرى، داكشي اللي في المقام يعني اكس ناقص 2 خاصها تخالف ليا صفر. هذه باينه شنو هي؟ يعني اكس خاصها تخالف شنو؟ ناقص 2 ديال الجهه الاخرى خاصها تخالف 2. اوكي، هذه فكيناها، بقات ليا هذه على هذه خاصها تكون كبر من صفر. كبر من صفر يعني موجبه، يعني كنهضر على الاشاره. دونك عندي خارج تعبيرين، القسمه ديال جوج ديال التعابير بغيتها تكون موجبه. شنو هي الطريقه باش غنخدموها؟ جدول الاشاره، ما عنديش شي طريقه واحده اخرى. دونك غادي ندير الطابلو دو سيني ديالي. الفوق اكس من موان لانفيني حتى بلس لانفيني. هنا كنحط لي تيرم اللي كيتكون منهم. دونك عندي اكس زائد 1 اكس ناقص 2، وهنا اكس زائد 1 على اكس ناقص 2. اوكي، يلا اكس زائد 1 فاش كتنعدم؟ في ناقص 1. اكس ناقص 2 في 2، شكون اللي كيسبق؟ ناقص 1 عاد 2. دونك ناقص 1 هنا، هذه ما كيطرى لها والو، 2 ما كيطرى لها والو هنا، وهذه كتنعدم هنا في هذه البلاصه. شوف معايا هنا، الا انعدم هذا البسط راه كلشي غينعدم، حيت صفر على شي حاجه هي صفر، وهذاك الفوق راه هو هذا، يعني هذه تعطيني زيرو هنا. ولكن هذه لا. علاش ما نقدرش ندير صفر هنا؟ لان هذه شكون هي اكس ناقص 2 اللي كاينه في المقام. دونك الا كانت هي صفر، واش ممكن تكون في المقام؟ واش ممكن في المقام يكون صفر؟ لا، اصلا عندنا واحد الشرط كيقول لك اكس ما يساويش 2. داكشي علاش شوفوا شنو كنديروا واحد جوج ديال الخطوطه بحال هذا الشكل. اش كيعنيو باللي هذا التعبير هذا غير معرف في هذه النقطة هذه، في هذا العدد. يعني هذا العدد ما يمكنش تعوض به، حيت الا عوضتي به غتلقى شي مشكل، والمشكل هنا هو الصفر في المقام. اوكي، اجيو دابا نعمروا الاشارات. دونك كيف ما درنا من قبل، الوغ هنا غيكون عندي زائد زائد ناقص، هنا غتكون عندي زائد ناقص ناقص، الاستنتاج ديال الاشارات. الوغ ناقص وناقص زائد، زائد وناقص ناقص، وزائد وزائد زائد. الوغ دابا ديريكتومون دي دو اف شكون هو؟ شوفوا معايا الله يرضي عليكم، حنا قلنا هذا التعبير خص يكون كبر من صفر، يعني موجب. موجب فينا بلاصه كيبان ليا هنا موجب؟ كيبان ليا في هاد لابارتي هادي ها هي، وكيبان ليا عاوتاني في هاد لابارتي هادي ها هي. دونك من موان لانفيني حتى لناقص 1، وعاوتاني من 2 حتى لبلوس لانفيني. لانفيني ديما مفتوح، ناقص 1. شوف معايا، عندي اكبر او تساوي، يعني نقدر نغلقو هنايا. نورمالمون حتى هاد 2 خصني نغلقها، ولكن كاين عليها واحد الشرط، اكس خاص يخالف 2. دونك هنايا خاصها تكون مفتوحه، وبيناتهم بطبيعه الحال كاين لونيون. وهكا كنكونوا سالينا الدومين ديفينيسيون ديال هاد ليكزومبل هذا. ندوز ان اوتر اكزومبل اللي هو اف دو اكس كتساوي اكس كوسينوس اكس زائد 1 على سينوس ديال اكس ناقص 1. دونك لي فونكسيون تريغونوميتريك، الدوال المثلثيه كوسينوس والسينوس الى اخره طونجونت، بالنسبه لليكونومي ما عندهمش، جوست لي سيونتيفيك هما اللي عندهم هذا النوع من الدوال. ماشي دراسه الدوال، وانما غير تقدروا طلبوا منكم تحسبوا دي ليميت، تقادوا الدومين ديفينيسيون انسي دو سويت. الوغ شوف معايا، بغينا نحدوا مجموعه التعريف ديال هذه الداله هذه. نفس البرانسيب، غادي نسولك شحال من شرط كيبان لك، وتفكر باللي الشروط راه كاينين غير جوج، كاين غير الجذر والمقام. شي حاجه بلا بهم ما كتسماش الشرط، غير بوغ لانستون، مازال غنزيدوا شروط وحدين اخرين من بعد. الوغ هذه شحال فيها من شرط؟ فيها واحد اللي هو شنو؟ المقام. الوغ نخدموها عادي جدا. دي دو اف كتساوي اكس كينتمي لار، بحيث هذا المقام ما نتسوقش انا للفوق، ما تقولش لي الفوق كاين كوس ولا ما كاينش، واش ما فيهش جذر؟ صافي سالينا
انا كنهضر غير على المقام. السينوس ديال اكس ناقص واحد خاصها تخالف الصفر، يعني صيفط ليا واحد الجهه اخرى، يعني السينوس ديال اكس ناقص واحد غادي يمشي غيولي واحد. دونك السينوس ديال اكس خاصو يخالف ليا واحد. هنا شوفوا معايا كيفاش كنتعاملوا مع هذا النوع من المتخلفات ولا حتى المعادلات، سينوس كوسينوس الى اخره. دابا السينوس كامل خاصو ما يسواش واحد. نورمالمون السينوس ديالاش اللي كيعطينا واحد، حيت الا عرفت ديك الحاجه اللي كتعطيني السينوس ديالها واحد، هذيك الحاجه هي اللي غنقول لك اكس ما خصوش يسواها، اكس كيخالفها. دابا انا عندي السينوس ديال اكس خاص يخالف ليا واحد. السينوس ديالاش كيعطينا واحد؟ بيان سور بالنسبه لي كالكول تريغونوميتريك غنديروهم من بعد ان شاء الله، غنديروا لهم حصه ديالهم بوحديتهم. مي بون دابا حنا كنعرفوا باللي السينوس ديال بي على ديال بي على 4 بي على جوج باردون ديال بي على جوج كتعطينا واحد. هذه باينه نقدروا نديروها في الدائره المثلثيه وتعطيها لنا. هادشي قلنا غنديروا ليه حصه ديالو بوحديته. دابا غير هذه المعلومه باش نفكوا هذه. حنا كنعرفوا باللي السينوس ديال بي على جوج كتعطينا واحد، وانا خاصني السينوس ما يعطينيش واحد، يعني داكشي اللي وسط السينوس شحال ما خصوش يكون؟ ما خصوش يكون بي على جوج. دونك هنايا هذه غادي تعطينا اكس كتخالف بي على جوج ياك. ولكن واحد الحاجه كتميز هادشي ديال الدوال المثلثيه، شنو هي؟ هي المساله ديال الدوريه. دابا الا طراسينا الدائره المثلثيه وقلت لك فينا هي ديك بي على جوج اللي ما خصنيش نسواها، هي هاد النقطه هذه، داكوغ؟ يعني انت الزاويه ملي كتحرك بحال هكا ما خصهاش تساوي ليا هذه، ولكن راه الزاويه كدور، يعني ما خصهاش تساوي هذه، وما خصهاش تجيب عليها دوره وتساويها عاوتاني، وما خصهاش تجيب عليها دوره واحده اخرى وتساويها عاوتاني. يعني شنو؟ يعني اكس ما خصوش يساوي بي على جوج وزيد عليها قد ما بغيتي ديال الدورات. كيفاش كنرمزوا ليها؟ كنقول لك اكس خصو يخالف بي على جوج زائد جوج ك بي. على شنو زعما جوج كا بي؟ شنو هي جوج بي؟ جوج بي هي دوره كامله، وهاد كا واحد العدد صحيح طبيعي. يعني شنو؟ الا كان كا هي واحد يعني جوج بي دوره كامله، كا هو جوج يعني جوج ديال جوج بي، جوج دورات كاملين. دونك حنايا اكس ما خصوش يساوي بي على جوج بالترديد دو بي، يعني واخا تبقى تدور عليها ما خصكش تساوي ليا بي على جوج. هادشي غنتعمقوا فيه من بعد بطبيعه الحال. الوغ غادي نكتب دي دو اف كيساوي اكس كتنتمي لار بحيث اكس خاصو يخالف بي على جوج زائد جوج كا بي. بطبيعه الحال هاد كا سي ان اونتيي ناتوريل، عدد صحيح طبيعي، وكنكتبوها كذلك بهذا الشكل. كتكتب هكا اكس ابارتيان ار بحيث اكس كتخالف بي على جوج بالترديد، كتسمى بترديد اولا بالفرنسيه موديلو بترديد دو بي. كندير هاد دو بي بين معقوفتين زعما ما تسواش ليا بي على جوج وما تسواش ليا حتى داكشي اللي غادي يكون الا ضربنا عليها دوره كامله وحده ولا جوج دورات ولا ثلاثه دورات اي انسي دو سويت. المهم هادشي ديال لي فونكسيون تريغونوميتريك ولا لي كالكول تريغونوميتريك راه مازال غنرجعوا ليهم بزاف، سيرتو عند لي سيونتيفيك لان نتوما مازال متبوعين بهم. سينو بهذا الشيء غادي نكون ساليت الحصه ديال اليوم اللي كانت بخصوص الدومين دو ديفينيسيون. نتمنى الحصه تكون واضحه. الا عندكم دي كيستيون نيزيتي با انكم تطرحوهم في لي جروب ديالكم في الواتساب، وان شاء الله غادي نتفاعلوا معهم. بون كوراج.